السلام عليكم ورحمة الله، معاكم زيكا. واليسون لا يمكن وصفه بأي لغة من اللغات. يعني اللي عمله النهارده اوصفه اقول ايه؟ انا ما شفتش اداء في تاريخ حياتي، ما شفتش اداء لحارس مرمى بالاداء في اي ماتش، وفي ماتش كبير. يعني حارس تقريبا صادد اكتر من 15 كورة، وفي ال 15 كورة دول ما دخلش فيهم ولا جون. حتى الجون اللي جه اوف سايد، تحس ان هو قال لك ايه، الكوره دي هتبقى اوف سايد فانا مش هصدها. يعني في حراس كتير بتصد اهداف كتيره محققه في المباراه، ولكن مثلا بعد محاولات كتير ممكن يخش فيهم جون، ولو محاولات كتير قوي ممكن يخش فيهم جونين. لكن الراجل صد كميه كرات وما دخلش فيه ولا جون. لا، ايه ازاي ده؟ وكلها كرات صعبه، مش كرات سهله. يعني مثلا مش كرات متقشره بيعد تصديات وخلاص، ولكن كلها كرات صعبه، كرات كلها طالعه من ديمبلي، كرات طالعه من باركولا، ديزيري دوي، كفارات سخيليا، حكيمي. ناس تقيله بتشوط عليه، وفي الاخر هو ما فوتش كوره، ما فيش كوره دخلت الجون. فاللي هو اداء قسما بالله اداء مستحيل. انا ما شفتش الاداء ده. انا كنت دايما بقول ان نوير اخطبوط يا جدعان وعمل ماتشات خياليه. نوير اخطبوط يا جدعان وعمل ماتشات خياليه. اليسون تخطاها والله. ما فيش اداء لحارس مرمى في العالم طلع بالتصديات دي شباك نظيفه، مفيش، ما حصلتش. لا، واسمع بقى اللي جاي ده. هو اللي بنى الهجمه الوحيده اللي ليفربول جابت منها جون. يعني هو اللي عمل اوفر، قال لك فكك بقى من كل الكلام ده يا جدعان، انا صديت تصديات فشيخه، انا بقى اللي هبقى هجيب لكم الجون، انا اللي هساهم في ان انا اخلي الليفر تكسب الماتش بام. عمل سلوك كده، عدى الملعب كله، والليفر راح تجيب جول. محمد صلاح النهارده ما ظهرش اطلاقا. حتى اما كان بيظهر كان يعني يا ريت ما كان ظهر، بيبقى شكله وحش قوي، لان نونو مينديز كان بيحطه في جيبه. نونو مينديز حط حرفيا صلاح 85 دقيقة او 87 دقيقة حرفيا في جيبه. فيعني سلوت انا مش عارف هو طلب محمد صلاح عليه، قال لك خلاص بقى الماتش خلص هنزل اليوت. اول ما اليوت نزل يعني نونو مينديز، انا متاكد ان ده اللي حصل في دماغ نونو مينديز. قال لك بص بقى، انا كنت ماسك محمد صلاح وكفرني وما خليتوش بص يعدي في هجمه واحده يعدي منها، ما حصلتش. فقال لك اليوت نزل، يلا يا عم سيبه. فجاه الكره اتبصت، لا اليو نفسه قدام الجون والكره معاه. هو حتى ما استلمش، هو شاطها، هو لمسه بشوطه بجون. سخرية قدر رهيبة في الماتش ده، عشان يبقى باريس طول المباراة بيهاجم، وطول المباراة حاطط ليفربول في قلب ال 18 بتاعهم، وفي هجمة واحدة بس اللي عملتها ليفربول جت جون، وتحس ان هي هجمة اعتباطية. اقسم بالله انا كنت عارف ان ليفربول هي اللي هتكسب الماتش بس اقسم بالله ما توقعتش ان باريس سان جيرمان تعمل الاداء المهول الجبار اللي لا يوصف باي حرف من الحروف ولا كلمات ولا لغه توصف الاداء اللي باريس سان جيرمان عملته ده. اداء جبار. لو انت جيت على الاداء هتبص من اللي عمله. هو لويس انريكي عمل ماتش عملاق، ماتش كبير قوي. ان انت تمسك ليفربول متصدر الدوري الانجليزي واقوى تقريبا فرقه في العالم حاليا، وتعمل فيها كل الكلام تخليها قد كده، وخليها طول ال 90 دقيقة تلعب في ال 18 بتاعها، وانت بتهاجم بال 11 لعيب. ده انت جاحد. ده انت لويس انريكي جايب القلب ده منين؟ يعني هو اللي يعني فكر ازاي يعمل الماتش ده. انا لو هأذهل النهارده فهأذهل من حاجتين: من قلب لويس انريكي ان هو يلعب قدام ليفربول بالاسلوب وباللعب وبالقوه وبالجحود وبالهجوم ال 11 لعيب كله بيتهاجم، ومن جمدان اليسون. باريس سان جيرمان يا جدعان، انا ابتديت اقتنع ب 100% ان الفريق ملعون في دوري الابطال، محطوط عليه لعنه. تقريبا في حد حاطط عليه لعنه ورميها كده في قلب بطن سمكه في المحيط الهندي او المحيط الاطلسي، حاجه من الاثنين دول. لان اللي بيحصل مع باريس سان جيرمان مفيش حد يعني يقدر يوصفه غير ان هو ملعون. الفريق ملعون. في حاله ما باريس سان جيرمان ملعون، فليفربول محظوظ قوي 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 من هنا للصبح. يا جدعان ده حظ غير طبيعي، اقسم بالله العظيم. محمد صلاح اللي هو احسن لاعب في العالم حرفيا، اول ما يطلع فانونو مينديز يريح دماغه من الدفاع عامه، ويسيب الواد اليوت اللي لسه نازل وفجاه يحط جون. فهنا لعنه كبيره قوي، وهنا حظ كبير قوي. ده الوصف. كل اللي انا بحكيه لك والماتش كان في باريس، ما بالك بقى اما الفرقتين دول يروحوا ليفربول هتعمل معاهم ايه؟ يعني انا عايز اقول لك على حاجه عزيزي المشاهد، ان ليفربول لو لعب بنفس الاداء وباريس سان جيرمان لعبت بنفس الاداء فهتبقى فضيحه في الانفيلد. يعني يبقى باريس سان جيرمان هيعمل معاهم كمان الغلط في الانفيلد، ولكن طالما لو اليسون موجود ولعب بنفس الاداء فيبقى عادي. يلا ونخش بقى على الديربي البافاري الالماني ما بين باير ليفركوزن وباير ميونخ. وباير ميونخ الدك باير ليفركوزن 3 قدام 3 في مباراه تألق فيها
هاري كين، عشان كده يبقى البايرن معلم عليهم في الدوري ودوري الابطال، وبنسبه كبيره يعني في رايي الشخصي ان التاهل حسم للبافاري. اما بالنسبه لبرشلونه فبرشلونه طلعت بافضل نتيجه ايجابيه، لان انت مطرود من عندك قلب دفاع، يعني كوبارسي لعيب جامد فشخ بس هو لسه صغير ودخل تدخل غريب غشيم اتطرد فيه. انت اتطرد منك لاعب وفي الاخر كسبت في قلب ملعب بلفيكا في البرتغال 1-0. ده انت كده جامد فشخ، انت جامد فشخ. كان يوم كروي ممتع جدا جدا جدا، ولكن انا بس هو عتاب صغنون خالص. يعني يا جدعان بالله عليكم انا بفرح والناس كلها بتفرح لما يبقى في تشامبيونز ليج، فما يبقاش في تشامبيونز ليج وكل ماتشات بتتلعب في ايه يعني في ساعه واحده، يعني مش لوجيك. وزعوا الماتشات الحلوه يا جدعان، يعني خلي ماتش الساعه 8 ماتش الساعه 10 وامبارح يعني خليها على يومين متتاليين، لكن ان كل الماتشات الحلوه تتلعب في ساعه واحده ده اسمه غباء. بس كده واخيرا ولا سخن، كان معاكم زيكا. لو لسه مش عامل لي سبسكرايب اعمل لي سبسكرايب، لو عامل لي سبسكرايب ومش مفعل الجرس فعل الجرس عشان يجيلك كل جديد. لو ما عملتليش لايك اعمل لايك. لو مش عندي على الفيسبوك تعالى عندي على الفيسبوك، هتلاقي هناك حاجات كتير قوي هتبسطك. ها تعالى، والسلام.